Bonjour mes amis, j'espère que tout va bien. نتمنى كلشي يكون على خير وبخير. عرفت راسي بلي ça fait longtemps ما درتش شي vidéo، mais لظروف خاصه. المهم اليوم جيت وجبت معايا ماشي شي حاجة جديد، ماشي شي بلاصة اللي غنشوفوها، ماشي شي بلاصة اللي غنمشيو ليها، mais بغيت نوريكم نبارطاجي معكم احسن حاجة عند كل مغربي كاين في الغربه، هي ملي كيجيو عنده حبابو ولا صحابو ولا عائلته ولا والدي. وانا جو الحمد لله شكرا جو عندي والديا، بغيت نبارطاجي معكم اشنو جابوا ليا. المهم علينا، انا بغيت نحاول باش ما يكونش الفيديو طويل، غندير لكم des parties، مثلا ندير لكم بالمواعين بالحوايج، واخا داكشي ماشي كثير وقت الحال، mais انا موش بالفرحه. déjà انا حليت راني هادشي كلشي مشيت انا باش نوريكم ال bagage اللي مشيت هنا، mais غنوريكم حاجة بحاجة، بقاو معايا ما تزابيوش. غادي نبداو بالمواعين. bon المواعين اول حاجة هو الطاجين. الطاجين المساعد الرسمي للمغاربة المغتربين. هذا هو الطاجين الثالث اللي دابا عندي في الدار. mais الطاجين الاولاني هذاك ديال الطين، ولكن هذاك اللي مزلج ما عجبنيش الماكلة ديالو. الطاجين الثاني اللي جبت معايا العام اللي فات ما جبتش ليه هاد التوشيه هادي، درتو في العافية وتقسم لي على زوج. ودابا هنا وصيت ماما spécialement دارت ليا ليه هاد اللعيبة هادي، حيت واخا كنت شريت ليه الطاجين الثاني واخا شريت ليه من هنا ما خدماتش. وهاد اليدين هادو باش comme ça الا شديتو ما يحرقنيش هاد اللعيبة هادي. وها هو راه moyen genre يكفى 3 personnes 4 personnes. طاجين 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 طاجين. ثاني حاجة وهي هاد اللعيبة هادي، هاد اللعيبة ديال هي المهم كاين المهم انا ما عنديش ما عندهم مشكل. المهم هادي نقدروا نديروا فيها الفاكهة les fruits secs، نقدروا نديروا فيها هكا هذاك ال confiture، الزبدة، العسل. المهم كتحط الضياف الله يخليكم، الضياف الله يخليكم ركزوا معايا. هذه حتى هي هاد اللعيبة كتشد بحال هكا، راها مديمونطيه دابا كتشد بحال هكا، وهاد الجبيبنات ديالها كيجيو حتى هي تقدري تحطي فيها شي حاجة liquide. المهم انتي وشنو غادي عندك في الطبلة. هادو بالنسبة للمناسبات، هكا عندك شي مناسبة، عندك شي عراضه، عندك شي لعيبة، داكشي علاش بقيت عليهم الدار حيت ما عنديش. وهنا ما كاينش le choix، انا شوية le prix شوية ما نقولش لكم cher، mais ما كاينش le choix. كاينين شي حوايج لي زعما تلقاي في المغرب تلقاي plus de choix. Alors هذا البراد، هذا البراد وهذا البراد كان déjà عندي. هذا الثاني الاولى اللي عندي هذاك اللي فيه الرجلين هكا وماشي ديال البوطه ديال الضو. هذا راه spécial، هذا راه spécialisé انت راه ما عرفتش مالي انا. المهم هذا راه البوطه كيطيب في البوطه. بحال دابا انا اللي عندي داك اللي عنده رجلين هكا، كنطيبو شي حاجة في كاسرونه ولا شي حاجة وعاد كنخوي في البراد. هذا طيبي directement في البراد. هذا حتى هو تحطيه ديالها بريد. يا سلام. المهم بدلت la position على حساب الضوء. هنا je pense هنا la lumière احسن، la lumière احسن. المهم انا نوريكم حاجة باش ما يجيش فيلم. وهذا oh nice رائع، يا سلام. شوفوا معايا الجمال، نبان لكم مزيان. انا هكا درت الضوء باش يبان مزيان. plateau miroir، هذا تحطي فيه الكاطو مزيان ديال les tartes. لاحظتوا معايا انا مشيت بال thème ديال ال doré، ها خصو يتمسح مشكل كان عند مولاها مغبر. voilà هذا راه كيفاش بلا ما نحيدو. بلا ما نقول لكم على الروينه اللي عندي، ما ديوش على الروينه اللي مورايا كي les valises كي ال bagage. ايوا هذا راه اختي كما قلت شحال من اختي كنشربو حتى هو doré. انا شفت ولكن ما حليتش، شفت شنو حيت انا عارفه انا اللي نختار. هذا حتى هو ديالته. وعنده العصا ديالو، فهذا كيجي بحال هكا وكيجي مشدود بحال هكا، حتى هو ديال المناسبات. وهذه الصينية، هذه حيت عندي déjà صينية صغيرة وجبت هذه كبيرة ديالها. ايوا وماما حدايا كتنعت لي نجيب لك الصينية، نجيب لك الصينية، جيب لي الصينية اختي. ها الا شفتوا معايا كما قلت لكم خديت le thème ديال ال doré حيت يعني كيعجبني ال doré. وهادو كما قلت لكم ديال المناسبات، عراضه، anniversaire، حفلة، صحاباتك جايين عندك بغيتي تكبري بيهم. راكم عارفين الطبلة ديال الطبلة المغربية الاصيلة. هذه الثانية، هذه شوية، هذه كن utiliser ها مازال مزيانه. voilà je pense هذه ما فيهاش ال doré، mais راه غاده معاها، هذه معاها هذه كما الله يحفظك الوالدة المساعد الرسمي ديالي ديالها هو هذا ديالك. خصني نكوبيمونطيها لي باش ما يجيش فيديو طويل. je pense هادشي اللي كاين في المهم. المهم هاد les articles هادو كما قلت لكم ديال العراضات، هادشي اللي كاين في الماعن باش ما نطولش لكم الفيديو. دابا غنمشيو للحوايج. جاتني الضحكة. شوفوا معايا قفطان مغربية اختي، مازال ما قيستش، غنقيس وندير لكم فيديو وانا كنقيس. شوفوا les détails، شوفوا الجمال، الجمال يا اختي الجمال. ها هذا حتى هو هكا العريضة assortie مع هاد ال pièce، مع هاد اللبسه هادي فين بان. شوفوا les détails، تبارك الله والصاحبي على السيدة اللي صايباتها. je pense هذا مخدوم بالايد، بالايد ديال مخدوم. ماما هاد القفطان مخدوم بالايد ولا لا؟ رائع. شنو هذا مخدوم بالايد هاد الزواق؟ كما قلت لكم هاد الطريقات هادو، هاد اللعيبات هادو، التواشيات هادو خدامين بالايد. راه غنلبس وغتشوفوا احمقني، وال tissu ديالو زوين، جوهره حره. هذا الناس غادي يعرفوه. ايوا صافي هذه لاله. هذا غادي مع المواح، هذا غادي مع المواح. هذا الحزام ديالو، الحزام ديالو يجي. المهم دابا نلبسو غادي ندير لكم une petite vidéo. المساند الرسمي ديال المغاربة عاوتاني في جميع المناسبات. هادو الرعيات، هذا صيفطاتهم ليا اختي، هادو صيفطاتهم ليا اختي. هما الزيوت، نوريكم الزيوت. هذا بجميع الالوان، مازال طوال شوية mais غادي نقصهم. هادو ما كاينش دار مغربية ما فيهاش هاد اللعيبات هادو. مشات ليا سميتو. المهم هما اللي العيد الكبير العيد الصغير. ولكن واش لكم البنات، يا البنات ال surprise هادي cadeau جابها لي بابا. non هادي cadeau جابتها لي ماما باش من خلا حيت غيشوف la vidéo غادي يكعب. هذا اللي جابو لي بابا وهذا اللي جابت لي ماما، ولا le contraire ما عقلتش. المهم بجوج، كل واحد جاب لي وحده. هانتوما البنات يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، شهاوني فشي عرس، شهاوني فشي عرس مغربي. شوفوا معايا les détails. شوف انا مبقيتش كنبان انا اصلا. شوفوا معايا البنات، شوف غنلبسها، انا غنلبسهم ضروري نلبسهم. لازم نصور. هماويه الصراحة ديال شي مناسبة وديال شي عراضه. الله يا ربي الله نلقاو شي عرس انا في كندا فين. المهم اللبس كاين، حوايج كاينين، كلشي كاين، العرس اللي ما كاينش. المهم ما نطولش. التكشيطه جات مع هاد المضمه normalement ديالتها simple، mais انا ما بغيتهاش. وصلتهم على هادي. البنات هادشي اللي كنوريكم كلشي des cadeaux ديال عائلتي، فهمتي، خواتاتي، même la famille ديالي الا الماء.